السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا ربي. اليوم ان شاء الله جيتكم بوصفة شطيطحة الدجاج. هذا طبق تقليدي جزائري نحضروه في المناسبات ولا في الايام العادية. هذا الطبق ساهل ماهل بزاف بنين، يحبوه كامل الشعب الجزائري. في كاسرونه نحط شوية زيت، نزيد عليه مغرفه مارغرين، اللي يحب يدير سمن يدير سمن، نزيد عليه اطراف الدجاج، نتوما ديروا على حسب افراد العائلة. نقليوه مليح مليح، لازم الدجاج تاعنا يتقلم مليح حتى يتحمر. من بعد نزيد عليه الملح، نزيد عليهم الثوم. انا هنا درت 5 سنينات ثوم سكرفجين. هاد الطبق يجي غير بالثوم، ما نديروش فيه البصل. نقليو كامل مليح. من بعد نزيدو فلفل عكري حار، اللي ما يحبش الحار يدير الحلو. نزيدو فلفل كحل والكمون. نقليو مليح مليح. من بعد نزيد عليهم الحمص، نقليو كامل المكونات مليح. من بعد نزيد عليهم مغرفه تاع طماطم مصبره، انا هنا كنت حليتها في شوية تاع الماء. من بعد نغطي عليها نخلوها تتجمر. بعد ما تجمرت لي كامل نجي نمرق بالماء السخون. ونغطي عليه ونخليه يطيب في غرضه. نوريك الطبق تاعنا بعد ما وجد، شوفوه كيفاه جاي شهي بزاف بنين محرحر. نتمنى انكم تجربوه وينال الاعجاب تاعكم. الى عجبتكم la vidéo ديروا لي j'aime و abonner. نبقى لي غير نقول لكم شهيتكم في الجنة. نتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى.